احزروا وين رايحين. هسه احنا حاليا مطار قطر. ورايحين. هي الرحلة 9 ساعات، فحزروا وين؟ 9 ساعات. 9 بالضبط. أبوي 9 ساعات بالطيارة. قولها زين هسه احنا ترانزيت طبعا، نزلنا مطار قطر دوحة ب12، ب2 حنطير، يعني حتى رأسنا ننام بالطيارة هيك. بس شوف هاي السيارة لابسة مثل الألوان مالتي. هلا حبايبي، شلونكم؟ وصلنا إلى 안녕하세요، إلى كوريا. يعني مرحبا بالكوري. مرحبا. رأسا أقلب كوريا، يعني أي دولة أروح لها رأسا أقلب شو اسمه الدولة، ما أستطيع. سبحان الله. طبعا هسه الوقت يمنا بكوريا، يعني الساعة 5:45 ويم العصر يعني، ويمكم ساعة بال اثنعش الا ربع. الوقت طويل، 9 ساعات رحلة، بس استمتعنا وقضيناها نوم. اي شوفوا وجهنا مرة، مسحت المكياج ونمت ثاني حتى اسلمها. انطونا بجايم بس بالطيارة، لا بالسيارة، وبكر لحد الان لابس البيجامه مالته. البيجامه مالته طلع بيه. فاحنا صباحو، شلونكم؟ شخباركم؟ بما انه انا البارحة كلها ما نايمة لانه بسبب الوقت يعني متقدم ومتغير يعني، فقلت خل احط ميك اب ونصور سوا وحتى قبل اروح اتريق ونطلع من هناك. بالبداية راح امسح وجهي بال toner. I've been thinking, baby, we could get away and never look back, never look back, never look back, no, never look back, never look back, no. I've been thinking, baby, we could get away and never look back, never look back, never look back, no, never look back, never look back, no. On our skin. We are young, we feel everything. Yeah, it's starting to begin. Hear the words we were meant to sing. Close my eyes, I feel where we are, where we are. We can run all night till the dawn, till the dawn. We light it up like the stars. No more fear of hiding. Stay where we are. We're the ones. We can break the silence. We can break the silence. We can break the silence. In the distance, I can see all the things that we can achieve. Are you starting to believe that tonight it was meant to be? Close my eyes, I feel where we are, where we are. We can run all night till the dawn, till the dawn. We light it up like the stars. No more fear of hiding. Stay where we are. We're the ones. We can break the silence. We can break the silence. We can break the silence. ها شنو يعجبنا ننزله وناكله. شوفوا اني ما راح اكل، بس هيجي دا اتفرج، لانه بكر حياكل سوشي واني ما احبه، بس هيجي قعدت وياه. اريد هذا نزل لي يا حبيبي. خلي وياه من هذا الجبنة شوية. 위에 거는 뭔지 모르겠어. 포장지 뭔지. 먹어봐야 알 것 같아. حلو هذا السوشي. استغفر الله يا رب. بالعافية. شوفوا الحلو بالموضوع انه احنا شو ننزل هو already موجود بهذا المنيو اللي قدامنا، ويما الرقم، يعني احنا شو ننزل نشوف شنو هذا موجود هنا. مثلا هسه بكر نزل هذه، okay، هياتها رقمها ايش قد؟ 60. احنا راح نكتب هنا 60، وبالاخير من بكر يكمل يعني اكل ويشبع، هاي اذا شبع نودي للكاشير شوف قد الحساب، نعطي الحساب وخلاص. راح اجرب الاكل السوشي. يلا. بس هاي لقمة واحدة لازم. ايه. يلا. طيبة. طيب والله. بس انت ما ادري ليش خايفة يعني من الموضوع. والله طيب. وهذا ما بي شيء ني، كله مطبوخ. انا ادري بيك انت شوية. بس والله السوشي زين طيب. طابكم هاي الماعين كلها هو ماكلها. هاي فدوى يا ربي تنقرط قرط، شنو الجمال. اوي هاي والعيون ماضي يا ربي يا ربي. She's مو gorgeous. مال الاكل هذا. She's so beautiful. شرفكم مو مال اكل مع اهلها. فدوى الله ايش قد cute. اوي حبيبي. هسه اجيت اني راح اكل بهذا المطعم. طبعا من جيت من البارحة اليوم جماعتي كلهم يدزوا لي voice ات يحجون او مو صيني ولا كوري، فد لغة غريبة. 你好 شيو هوكا. يعني لين جيت الكوريا كلكم صرتوا تدزوا لي شيء. حتى ما قامت تحكي كوري.